يا خيمة بها يا سحاب المدايب، يا حيها المالك على ضمي البيت، يا خيمة بها يا عروس القصايد، جينا وكل عام نجيب المواعيد، يا خيمة بها يا سحاب المدايب. محاضرة مع فضيلة الشيخ الدكتور عمر العيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. أيها الأحبة، ما أجمل أن يتحدث عن المواضيع التي تعيشها الأمة، وعن المستجدات التي يكون لها من التأثير العظيم على شرائح المجتمع. وما أجمل أن يواكب الإنسان عصره الذي يعيشه، فإن المستجدات والمستحدثات والمكتشفات والمخترعات لا بد أن تعيشها الأمة وأن تتفاعل معها. حديثنا اليوم أيها الأحبة عن مسائل التقنية، وما منا من أحد يقول إنه قد غاب عن هذه التقنية أو أنه لا يعيشها، وذلك أنه لما فتح علينا عالم الإنترنت، وقد فتح علينا من قبله عالم القنوات، ثم فتح علينا ما يسمى بالأجهزة الحديثة. كنا بالأمس كان يقال لنا أن العالم كله أصبح قرية واحدة، واليوم نستطيع أن نقول إن العالم كله في جيبك، لا نحتاج إلى قرية نتجول فيها، وذلك لأن هذا الجهاز أصبح يربطنا بالعالم على اختلاف أصنافه. ومن هنا قيل عن هذا الجهاز إنه سلاح ذو حدين، وذلك أن أقواما استفادوا منه وآخرون تأثروا به، وأثر تأثيرا كبيرا على شرائح متنوعة في المجتمع. وهذا الأمر أصبحنا نجد ثماره وأقول ويلاته في واقعنا في الجيل الجديد، وربما أقول تأثر به الصغار والكبار والرجال والنساء. وكنت أتأمل أيها الأحبة عندما نجد جهازا بحجم اليد يطوف بك العالم كله وينقل لك الأخبار، تراها رأي العين كأنها بين يديك، بل نقول إنها بين يديك مباشرة. وأصبحنا نستطيع أن نتواصل مع أحبابنا وأقاربنا وإن كانوا في بلاد بعيدة، نقول بيننا وبينهم آلاف الأميال، نراه ونتحدث معه صورة وصوتا، ونشاهد كل شيء يحيط به. هذه التقنية أيها الأحبة لها من التأثير على الناس. كنا بالأمس أقول في بعض الأحيان في عافية، كان الناس عندهم وحدة التلقي ووحدة المصدر، وكان الناس في علاقاتهم لم تكن مفتوحة مع العالم، لم تكن وسائل الفسق والمعاصي ميسرة للناس، كان المجتمع مترابطا متكاتفا يحس بعضه ببعض، كان بين الناس شيء من التآلف. لم يحدث كثير من المشاكل التي ما رأيناها إلا مع هذه التقنية. ولهذا أيها الأحبة تعلقت قلوب كثير من الناس بهذه الأجهزة. ربما أقول أيها الأحبة من منكم يستطيع أن يأتي للمخيم أو يسافر دون أن يحمل جهازه؟
قد أرجع 100 كيلو بعد سفري لآخذ هذا الجهاز، لا أستطيع أن أتركه. وربما يجن جنون بعض من الناس عندما يكاد الجهاز أن ينطفئ، فتبدأ إشارات أنك ستودع العالم كله ولن تجد اتصالات. نبحث ونشقى ونقف عند كل محل نريد هل عندكم جوال؟ كأننا فقدنا طعاما وشرابا، بل فقدنا أعظم من ذلك. وكأن هذا يذكرني بقول الله تعالى: وأشربوا في قلوبهم العجل. نحن أشربنا هذه الأجهزة، لا نستطيع إطلاقا أن نتركها. هذه الأجهزة أيها الأحبة لا شك بأنها أثرت على المجتمع، وما من إنسان يقول إنه لا تأثير لها إطلاقا. وأخطر التأثير أيها الأحبة، ولعلي أومئ إيماءة لطيفة ثم أذكر شيئا منه، هذه الأجهزة غيرت العقول، وأصبحت عقول الناس ليست عقولهم من قبل. هذه الأجهزة غيرت أخلاق الناس، بل غيرت عاداتهم، بل غيرت عقائدهم، بل غيرت بعض من الناس المفاهيم والقيم التي كانوا يرونها ويدافعون من أجلها. تغيرت روابط المجتمع، غيرت علاقات الأسر، وسيأتي الحديث عنها. أقول أيها الأحبة: وقلوبنا تعتصر، غيرت عقول الشباب تغييرا سلوكيا واضحا. ولذلك أيها الأحبة ما كنا نظن أن يوجد من فلذات الأكباد من يقوم بإفساد في الأرض بأي نوع من الإفساد. كنا نظن أن أبناءنا هم امتداد لنا في تاريخنا وعقيدتنا وديننا وإسلامنا وأخلاقنا وقيمنا وأعرافنا، وإذا به جاءنا أجيال جديدة ما كنا نظن أنهم ينادون بما ينادون به. أليست هذه الأجهزة أثرت على بعض من الناس وبعض من الشباب، جعلت المساجد ليست مصدرا للأمن، وإنما تصبح مواطن للخوف والفزع. الله يذكر عن المساجد وما فيها من المزايا، بل إن النبي صلى الله عليه وسلم يقول لكفار قريش: من دخل المسجد فهو آمن. بيوت الله آمنة، ندخلها لنذكر الله، لندعو الله، لنسجد لله، لنعمل العبادات، لنتنافس في القرآن، في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة. وإذا تحول ذلك إلى هذا أن تغير هذا المصطلح فهو خطير. كيف يجرأ مسلم على قتل المصلين في بيوت الله؟ لا نقول بينهم ثأر ولا بينهم حزازات أو غيره، وإنما نعوذ بالله تغير للعقول والأفهام، بل وتراق الدماء ويشعر الإنسان أنه يتقرب لله عز وجل في ذلك. كيف تحول فلذات الأكباد إلى العداء للمساجد والعداء للمسلمين والعداء للمجتمع؟ كيف يجرأ المسلم على إراقة الدم الحرام دون أن يكون له مستند من كتاب ولا سنة ولا غيرها؟ هذه أيها الأحبة، هذه التقنية غرست في بعض النفوس شيئا من الحقد والقتل والتدمير والتفجير وإراقة الدماء وغيره. غرست التلذذ والفرح بتكفير المصلين والمسلمين، وغرست هذه يفرح بعض من الناس أن يقتل المجاهدين في سبيل الله بدون بينة وبدون نقول دليل. وإذا كان الله يقول: وإذا الموءودة سئلت، فكيف بالمصلي الآمن، وكيف بالمجتمع الذي فيه الإسلام ظاهرا ولله الحمد. هذه التقنية أيها الأحبة غيرت عقيدة الولاء والبراء الحقيقية التي جاء بها الإسلام. نحن نعلم أن من عقيدتنا ومن لا إله إلا الله منهجا ومصدرا وأصلا من أصولنا الولاء والبراء. تغير ذلك المفهوم وصار الإنسان ينتمي لحزب أو طائفة أو غيرها، ولذلك نادى بعضهم: إن لم تكن معي فأنت ضدي. ثم كانت النتيجة أن أريقت دماء بعض من المسلمين في بيوت الله عز وجل. هذه التقنية أيها الأحبة أثرت في حياتنا الاجتماعية، سرقتنا بعضنا من بعض. نجلس المكان أيها الأحبة ونجد أن الإنسان قلبه ليس معنا،
هو جثة معنا في الزواج وفي الأعياد وفي المناسبات وفي العقيقة وغيرها، ولما نجتمع لنملأ بطوننا، لكن العقول معزولة عزلا نهائيا. لم يبق معنا سوى ما نسميه أيها الأحبة جهاز نتواصل معه. ولهذا أيها الأحبة تساهلنا كثيرا بهذا الأمر، ظننا بأنه تقدم وبأنه تطور، ووجد من آثاره السلبية أيها الأحبة على واقع الناس أننا أمنا فلذات الأكباد تأمينا كاملا، جهازا مفتوحا على العالم الخارجي دون أن يكون ثمة رقيب. وهذا أيها الأحبة له من الأثر السلبي، فصار كل إناس طوائف من الناس يتلقفون كل شيء دون ضابط شرعي. أيها الأحبة هذه التقنية سيطرت على عقولنا، وكان لها سيطرة ضخمة على الناس، بل أصابت الأزواج والأولاد بشيء من الخرس. ما المقصود بذلك؟ أدى إلى ما يسمى العلاقات الصامتة. نجلس سويا في المكان، ما من أحد يتبسم في وجه أحد، أتبسم مع من يرسل لي ومن يتواصل معي، أما الباقي فأنا لا أعبأ به. هذه الأجهزة أيها الأحبة جعلت أبناءنا وفلذات أكبادنا ينزوون انزواء بعيدا عن أن يجالسونا، وكل منهم منكب على جهازه يرسل ويغرد ويتصفح وغير ذلك. بل أقول من اللطائف أيها الأحبة أن هذه الأجهزة كانت سببا لشغل أوقات النساء والمرأة، بدلا من أن تكون المرأة اهتمامها بأي شيء، بتربية أولادها، برعاية حقوق زوجها، بالاهتمام بمملكتها، أصبح اهتمامها بأي شيء أيها الأحبة، اهتمامها بما تستقبل وما تقرأ وما تدخل، فتجدها متعلقة بهذا الجهاز. أضعفت عندنا الزيارات واللقاءات، وكنت أعجب أيها الأحبة من واقعنا أن هذه الأجهزة ألغت علينا ما يسمى بالعلاقات الحميمة التي تربط أفراد المجتمع الذي نعيش فيه. كنت أتأمل أيها الأحبة، وقد اطلعت على كثير من الإحصائيات حول هذه الأجهزة التي بين أيدينا أيها الإخوة، فوجدت أن دولا طلقت النساء خيرت بين الجوال وبين الزوج، فأخذت الجوال وتركت الزوج. عملت إحصائية في بريطانيا 70% من النساء مستعدة أن تبيع زوجها ولا تبيع جهازا معها. وواقع وقضايا أيها الأحبة أصبحنا نشاهدها اليوم، نساء تطلق من أجل الجهاز، بل ربما نجد زوجان من أول الطريق لم يكملوا شهرا كاملا طلقها من أجل هذا الجهاز الذي تحمله. والسبب لأنه شعر بأنه يعيش لا أقول مع كائن حي، وإنما مع جهاز فيه من الصدود والبعد وغيره. أيها الأحبة حديثنا عن هذا الموضوع يحتاج أيها الأحبة إلى جلسات وإلى اجتماعات وإلى لقاءات، خاصة وأنه يتحدث عن أمر يمس كل أحد. أطفالنا اليوم نعطيهم جوائز بعد أن يصل أو يتخرج من الابتدائي، نعطيه آيباد، بل إن الابن ربما يكون في الثالثة من عمره ويفتح الجهاز ويتصل ويتواصل ويدخل مواقع الإنترنت ويفتح الألعاب وغيرها، كل ذلك تعلقا بهذا العالم كله. وصار الناس قلوبهم ليست مع أسرهم وعوائلهم، وإنما القلوب مشغولة بهذا الجهاز وثقافته. أيها الأحبة ربما بعد أن يسمع الأحبة هذا الكلام يتشاءمون، ولم أرد أن أبدأ بالسلبيات المتعلقة بهذا الجهاز، لكنني سأبدأ بالإيجابيات لنتفاءل قليلا ثم نعود فنذكر هذه السلبيات، وذلك لأجل الموازنة، لأننا قلنا إن هذا الجهاز هو ذو حدين. أغلب الناس أخذوا الحد الذي لا ينتفع به. واسألوا من يجلسون على مثل هذه اللقاءات على الأجهزة أوقاتا طويلة، ما الذي يستفيدون منه عندما يجلسون؟ ما الذي يجمعونه من الأجور والحسنات والأخلاق والسلوك وغيره؟ ربما تضيع أوقاتهم بما لا ينفعهم الله تعالى به دنيا ولا آخرة.
أذكر تلك الإيجابيات سريعا رؤوس أقلام أيها الأحبة. أول إيجابية التعلم السريع. طفلنا الصغير يفتح بإصبعه تخرج عليه الفائدة، يخرج عليه السنة، يخرج عليه شيء ينتفع به، ويصبح الإنسان يمكن أن يتواصل سريعا. بالأمس كنا لا نستطيع التواصل إلا عبر المراجع والكتب العلمية، وهذه كانت بالأمس بأيدي العلماء لا نستطيع أن نصدر إليها كلنا. واليوم صار الإنسان بلمسة واحدة يستطيع أن يصل إلى العلم. الأمر الثاني أيها الأحبة وأنا أذكر به أسميه الثقافة الهشة. الثقافة الهشة أيها الأحبة هي الثقافة الكشكولية. دائما الثقافة الكشكولية أيها الأحبة ما تخرج علماء ولا تخرج لنا مبتكرين ومنتجين في الأمة إنتاجا كبيرا. يصبح الإنسان يأخذ أسميه كشكولا من المعلومات، يسمع فائدة طبية وفائدة كذلك علمية وفائدة متعلقة ببعض العبادات، وآخر يصبح جماعة لثقافة لكنها هشة، يعني بمعنى ليست متمكنة مؤصلة. وهذه الأجهزة لا توصلنا إلى العلم المؤصل بكلها إلا إذا جثى الإنسان بالركب عليها. أما من يريد أن يقلب طرفه في كل جوانبها فلن يستطيع أن يستفيد، وإنما هي ثقافة متنوعة. كذلك أيها الأحبة من فوائدها تذكيرنا بالسنن. نجد في بعض الأحيان أحد الأحبة معه مجموعة يرسل: لا تنسوا سنة الضحى، لا تنسى أن توتر قبل أن تنام، لا تنسى صيام الاثنين والخميس. يرسلها لا يدري من يصوم ولا يلزم الناس بها، وإنما هو من باب التذكير. والله قال: فذكر إن نفعت الذكرى. ولذلك تجد أن الله سبحانه وتعالى لما ذكر التذكير إنما ينتفع به أهل الإيمان أيها الإخوة، ولا ينتفعه به غير. وكم من الناس أحيا في قلبه شيء من السنن فاستفاد منه. من فوائدها أيها الأحبة نشر الأذكار الصحيحة. اليوم أيها الأحبة كنا نتعلم بعضا من الأذكار وسأذكره في السلبيات، نحفظ أذكارا نرددها، ولما جاءنا هذا التواصل بين لنا أن هذا ضعيف وهذا حسن وهذا صحيح، فأصبحنا نعمل بهذه الأذكار ونأخذ بشيء مما ثبت. كذلك أيها الأحبة من فائدتها التواصي على العبادات المؤقتة. أيها الأحبة قبل أيام جاءت الرسائل لم يبق من شوال سوى أياما معدودات، لا تفتك 6 من شوال. وكم من الناس قد يرسل رسائل أيها الأحبة: لا يفوتنك الحج إن لم تكن حججت بيت الله، لا تنسى عمرة، يذكرك بهذه العبادات المؤقتة. كذلك أيها الأحبة من فائدتها فضحت كثير من الأحاديث نسميها الموضوعة. كم نجد بعضا من الأحاديث ترسل لبعض من الأحبة يرسلها العوام دون أن يعرفوا، وإذا بها أحاديث لطوائف منحرفة وأحاديث موضوعة مكذوبة على النبي صلى الله عليه وسلم لا تصح، ومع ذلك يكتب في آخرها: انشر تؤجر. ولا أدري أي أجر يأخذه الإنسان من نشر أحاديث مكذوبة على النبي صلى الله عليه وسلم. من آثارها الإيجابية التحذير من البدع أيها الإخوة. اليوم أيها الأحبة نجد بعضا من الرسائل يرسلها بعض الأحبة عن حسن نية. أعطيكم مثال لذلك: اختم عامك بصيام، يكون آخر يوم من العام خميس أو اثنين، ثم يقول لك اختم عامك بصيام. ما الدليل على هذا؟ ولو صامه الإنسان بهذه النية لن يؤجر عليه، بل يجب عليه أن يفطر، لأنه لم يأتنا عمل عن النبي صلى الله عليه وسلم نأخذ به. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، بمعنى مردود على صاحبه فلا يقبل. وهذه نعمة أيها الأحبة أن نحذر من البدع التي تبدأ تنتشر في أوساط الناس، والإنسان لا يدري ويجهل، وربما نشر كثير. وبعض الأحبة يقول لك بعد أن يرسل ينبه بعض طلاب العلم أن هذه الرسالة لا يجوز نشرها، فيقول لك أرسلتها إلى 100 إلى 200. ولهذا لماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: من دعا إلى هدى فله أجره وأجر من عمل به إلى قيام الساعة. هنيئا لنا إذا تبصرنا فلا ترسل
حتى تعرضها على أحد من العلماء أو طلاب العلم المميزين، فإن أجازك فأرسل وتعاون معه على البر والتقوى. من فائدتها أيها الأحبة التواصل بين أفراد المجتمع. اليوم أيها الأحبة، وهذه همسة لنا جميعا أيها الإخوة، وصية لنا جميعا، أن يكون لكل واحد منا مجموعة مع أقاربه. أقرب الناس إليك إخوانك، ثم أجعل مجموعة لأسرة أوسع، ثم لجماعة المسجد، ثم كذلك لزملائي في العمل، وذلك لأجل أن أتواصل معهم. فإذا مرض أحد أرسلت له، جاءهم مولود باركت له، تزوج عندهم أحد باركت له، ويصبح تواصلا سهلا. قد يكون هو في الشمال أو في الجنوب أو الشرق والغرب، رسالة تشرح صدره وتعينهم على التواصل الطيب الذي يستفيدون منه. كذلك أيها الأحبة من اللطائف من فوائدها، أقول في بعض الأحيان يحدث بيننا وبين بعض الأحبة وحشة واختلافا، قد لا أستطيع في أول الأمر أن أعتذر منه، لكنني أستطيع أن أكتب رسالة بعذرها وأسلوبها الطيب أرسلها له، تفتح القلوب. ثم أرسل ثانية حتى إذا لقيته قبل مني وسلم علي ولم يجد في قلبي وحشة. هذا أثر جيد. ولذلك بعض من الناس قد لا يحسن أن يتحدث، لكنه يستطيع أن يكتب وأن يجد ما يعينه على التواصل وقبول الاعتذار. من فائدتها أيها الأحبة الوثوق في قضايا الأخبار. اليوم أيها الأحبة يسمون الإنترنت، نسميه كشكول الحضارة، بعضهم يقول مرحاض الحضارة باعتبار أنه يوضع فيه كل شيء، لكن نقول نحن كشكولا وهو أولى، والسبب لأن فيه كل شيء. طيب، وإذا رأينا أحداث اليوم ولله الحمد ما يغيب على الناس شيء من هذه مما يعرض، نجد الحوادث ونجد المصائب ونجد كذلك الأفراح تنقل حيا على الهواء مباشرة، والناس يشاهدون ذلك وعليكم السلام ويرونه رأي العين. دل على أي شيء؟ أن هذه فائدة في الوثوق فيها. كذلك أيها الأحبة فائدة جميلة جدا، نقول أيها الأحبة ربت مستخدميها على النطق والنقاش والحوار. الآن أيها الأحبة ما يحدث حدث في الأمة إلا وتجد أن الناس يدخلون يغردون، حتى وجد من الأطفال أيها الأحبة من يدخل ويكتب ويعرض موقفا. كنا بالأمس ما يستطيع أن أحد يتحدث، لما وجدت هذه التقنية تجد أن الإنسان يكتب ويغرد ويضع له مواقع ويستطيع يتفاعل مع أحداث الأمة. بالأمس ما كان أحد يستطيع أن يتحدث إلا من يكون ذا شأن ومكانة. هذه التربية غرست في أهلها ما نسميه الجرأة على قول الحق والحديث مع الناس والكلام، وصار الإنسان يستطيع أن يكتب وينقد ويتكلم ولا يستطيع أن يحجب عنه شيء متى كان ذا عقل وفهم. أما إذا كانت الأخرى فهي بلاء ومصيبة. كذلك أيها الأحبة من فوائدها غرست في نفوس المستخدمين لها الوثوق بالنفس. عندما يكتب الإنسان تسأله يقول أنا أكتب رأيي أنا، ليس لي دخل في أحد. قضايا تحدث في الأمة أيها الأحبة يتحدث عنها الناس على اختلاف مشاربهم وأنواعهم، ويكتب الإنسان وهو مطمئن لذلك، ونجد في ذلك عدم التبعية للغير، ولا يتقيد الإنسان بما يتحدث عنه غيره، وإنما أصبح الإنسان ينادي بقضية الجرأة. أنا أعطيكم مثال بسيط أيها الأحبة. لما فتح لنا هذه التقنية وعالم الإنترنت والجوالات الآن نسميها الذكية، أصبح كل إنسان يشارك في قضية ثقافة الأمة وحضارتها. أليس هذا واقع؟ تستطيع الآن، يوجد مواقع الآن، مواقع لقبائل، مواقع لمناطق، مواقع لمجتمعات، مواقع لدول، مواقع لحضارات، مواقع لمفكرين. تأخذ هذا الموقع وتقرأ تعرف من كان له دور في التفاعل ومن ليس له دور أيها الأحبة. هذا كان له تأثير كبير جدا على الأمة، وصار الجميع يشاركون في ثقافة الأمة وفي تعليمها وفي تطويرها على اختلاف. ولذلك أيها الأحبة أصبحنا اليوم نجد من فلذات الأكباد من هم مبدعون على مستوى العالم،
ويكرمون على مستوى العالم. لما؟ لأنهم تواصلوا مع هذه التقنيات الجديدة. كذلك أيها الأحبة من فائدتها أنها بنت في أفرادها لغة الحوار. وصار الإنسان كمثال بسيط، طبائعنا أيها الأحبة مختلفة، نشترك في مجموعة واحدة، ثم بعضنا يتفاعل مع قضية، منا من يكون حارا في طرحه، منا من يكون مخطئا، فتجد إخوانه يرشدونه، ما كان ينبغي أن تقول هذا اللفظ، ينبغي كذا، ينبغي كذا. فصار الناس يترقون لمسألة الحوار المرتفع. هذا واقع، قد يكون اثنان بينهما خصومة، كل يرمي على الإنسان كلمات حارة، لكن لما وجد ما يسمى المجموعات والدخول في هذا العالم، بدأت أعرف أن عندي شيئا من الأخطاء في الطرح وفي الأسلوب وفي التفاعل وغيره. من فوائدها الإيجابية ملأت أيها الأحبة فراغ مستخدميها بالحق، الذين يستخدمونها بالحق ملأت لهم فراغا كبيرا. صار الإنسان يحضر الدرس والعلم والفائدة والسنة ويتعرف على الأخلاق والآداب، لم يكن ذلك موجودا كذلك. من فوائدها أيها الأحبة أنها سهلت أن يستخدمها الإنسان في كل مكان. أعطيكم من اللطائف أيها الأحبة، التقنية الموجودة تستخدمها في سيارتك، وإن كنت أقول هذه من سلبياتها. المرور عندنا أيها الأحبة يقول 70% من الحوادث بسبب الجوالات. تمشي في الطريق، إذا رأيت السيارة تتمايل يمنة ويسرى تأتي قريب من الجوال في يده يكتب ويغرد. وصار الإنسان يستطيع أن يستخدمها في عمله، في مدرسته، في سوقه، في كل مكان. بالأمس ما كنا نستطيع أن نستفيد من العلم إلا إذا دخلت المكتبة أو كنت تحمل لابتوب معك، ولا بد أن يشبك. اليوم الجوال تستطيع أن تستخدمه في كل مكان. كذلك أيها الأحبة من فوائدها أنها أحيت صلة الأرحام والترابط بين المجتمع. مجموعة المسجد، مجموعة الجيران، مجموعة الزملاء الموظفين، مجموعة الأقارب، سبحان الله صار ألف بين الناس. ولهذا وصية، كلما وجدت مجموعة تستفيد منها فتمسك بها أيها الحبيب. ولا تكن مجموعتنا كما سنتحدث في السلبيات، لا تكن مجموعتنا مجموعات ضياع لا يستفاد منها، وإنما يضيع أوقاتهم فيما لا ينفع. كذلك أيها الأحبة هذه التقنية استطاعت أن تحل كثير من المشاكل. يدخل الإنسان مواقع الاستشارات، مواقع المفتين، مواقع طلاب العلم، فيعرض عليهم المشكلات المعضلة للمجتمع، فيجد لها حلولا مؤصلة مرتبة علمية للمواقع الموثوقة أيها الأحبة. هذه نعمة من الله عز وجل. كذلك أيها الأحبة من فوائدها أنها سهلت الوصول إلى المعلومات العلمية. المعلومات العلمية اليوم سهل الوصول إليها أيها الأحبة. بالأمس ما كنا نستطيع أن نصل إلى العلم إلا إذا كان أنوار الجوال تستطيع تستخدمه ولو ما في ولا نور موجود، صح وإلا لا؟ ثم المعلومات العلمية ما كنا نستطيع لها إلا عن طريق المكتبات ومراكز البحوث. الجوالات الآن والتقنية تفتح لي كل شيء. أذكر موقفا ولا أنساه أيها الأحبة، كنا يوما في إحدى القاعات في كلية الشريعة، وطلبت بحث بعض من المسائل، وإذا ببعض الأحبة فتحنا مكتبة الكونغرس الأمريكي ومكتبات في فرنسا، نتصفح ونقرأ مباشرة من المراجع العلمية. بالأمس كنا نحتاج رحلات وتذاكر وغيرها، اليوم سهل علينا كل شيء، وهذه نعمة من الله عز وجل. من اللطائف من فوائدها أنها سهلت علينا تخزين المكتبات الصوتية والمكتبات المقروءة. بمجرد رسالة صغيرة تأتيك المكتبة كلية تستفيد منها، وهذه نعمة من الله عز وجل. أقول من اللطائف أنها سهلت لطلابنا ما يسمى بالمذاكرة. طلابنا اليوم يحل واحد ويرسل لمجموعته، كل فصل له جروب، يحل الواجب ويرسل لزملائه الحل. موجود ولا ما هو موجود أيها الأحبة؟ ويصبح الطالب ما يحتاج إلى تعب. وإن كنت أقول أن مثل هذا ما كان ينبغي، ليته عندما أرسل علمهم وعرفهم بالأسلوب الذي استطاع أن يصل به إلى الإجابة، لا أن يكون مجرد تبعية دون أن يستفيد. كذلك أيها الأحبة من ثمارها وفوائدها إثراء الثقافة بكل معانيها، ثقافة الإنسان.
أنا عندما أدخل عالم هذه الأجهزة بتفاصيله أتثقف دعويا ودينيا وعلميا وصحيا واجتماعيا، أستفيد من كل المواقف أيها الإخوة، وهذه نعمة من الله عز وجل. من فوائدها علينا جميعا أيها الإخوة، نمت عندنا ملكة الكتابة. كنا بالأمس لا نستطيع أن نكتب إلا أن تتعلم الطباعة، أليس كذلك أيها الأحبة؟ لازم تأخذ دورة في الطباعة. اليوم ما نحتاج هذا إطلاقا، جوال واحد وبإصبع تجد أن الشباب يحرك إصبعه ويكتب كل شيء. والله عجبت من بعض الشباب تعرض عليهم الدرس في المحاضرة وهو يكتب مباشرة كل ما تقول. أي سرعة هذه! ونمت عندنا جميعا أسميه ملكة القراءة السريعة. صار الإنسان سريع القراءة. بالأمس كنا نقرأ ثقيل واليوم صار سهلا علينا تلك. كذلك أيها الأحبة من فوائدها استطعنا أن نتواصل مع المفتين، مع المستشارين، مع العلماء الكبار، وما أسهلها أيها الأحبة، هذه نعمة من الله. كذلك أيها الأحبة من فوائدها فتحت لجميع شرائح المجتمع على اختلافه الاستفادة منها. والله أعجب عندما يكون الأصم الأبكم يتفاعل مع هذه الأجهزة ويستطيع أن يتحدث مع جميع الناس. أذكر موقفا من المواقف اللطائف أيها الإخوة، جلست مع مجموعة من الصم والبكم، فتحوا اللابتوب ثم إذا به لأجل الفتاوى، وإذا به يستفتي الأصم الأبكم من فرنسا ومن ألمانيا ومن الجزائر ومن مصر في وقت واحد، تفاعل مباشر، وهو من هناك يسأل ويجاب من هذه البلاد. ماذا يدل عليه أيها الأخوة؟ أن شرائح المجتمع استفادت، بل حتى الأكفاء يوجد لهم كذلك، والمعاقون استفادوا من هذه استفادة كبيرة جدا. كذلك أيها الأحبة من فوائدها أنها سهلت على المسؤول الوصول للتعرف على قضايا الأمة وما تحتاجها. لا نحتاج لأحد أن يعرفني بشيء، يستطيع الإنسان أن يتواصل تواصلا مباشرا بهذه الأجهزة توصل. ولذلك في بعض الأحيان قضايا للأمة صار فيها ما يسمى الهاشتاجات، وصار فيها التغريدات، وصار فيها الحديث، فتحت مدارك إلى تصحيح شيء وإلى كذلك تطوير عمل، إلى حل مشكلة ومعضلة، كل ذلك بسبب هذه الأجهزة أيها الإخوة. إذا جئنا لهذه المعاني سنجد أن آثارها طيبة ومباركة، لكنني أريد أن أتحدث عن السلبيات. ربما تحدثت أيها الأحبة الآن عن الإيجابيات بقريب من 30 إيجابية، لكن السلبيات سأتحدث قريب من 50 أو 60 سلبية، أسردها رؤوس أقلام أيها الأحبة. أولا أن هذه التقنية أشغلت المجتمع وأفراده عن الإنتاج والعمل لنهضة الأمة. جل اهتماماتنا بجوالي في يدي، أرسل وأتفرج وأستقبل وأغرد فقط. لو جئت ما الإنتاج العمل الذي وراءه؟ طول الوقت والجهاز بين يدي، مهمتي فقط أن أنظر لأقرأ ثم أكتب وأرسل. ما الذي أنتج للأمة أيها الإخوة؟ ثم أصبح هذا الداء تورط به الجميع، صغار وكبار ورجال ونساء كلهم. من آثارها السلبية أيها الأحبة عدم الوثوق بالمعلومات المتاحة. تشاهدون أيها الأحبة عندما تحدث أحداث للأمة، نسأل الله أن يحفظ بلادنا من كل سوء، وأن يرزقنا الأمن والإيمان، وكذلك أن يرزقنا شكر نعمة الله عز وجل على ما نحن فيه من الخير. يحدث حدث فتجد كتابات وتغريدات وصور، عندما يتحدث المسؤول تصبح كل تلك كذب وليست صحيحا. والسبب لأنها أخذت من هذه التقنية دون أن يكون لها وثوق. وبناء عليها أيها الأحبة لا تأخذ من المعلومات ما يكون مربوطا بجهات رسمية إلا أن يكون من تلك الجهة، وإلا ما يكتبه الناس لا يكفي إطلاقا. حال الناس يا أيها الأحبة كحال من مر على طريق فوجد حادث ثم صور وانتهى، غرد، توفي 5 وأدخل 3 على العناية، ثم بعد ذلك إذا سألنا أصحاب الحادث وإذا لم يمت أحد ولله الحمد. طيب كيف يقال هذا الكلام؟
وهنا أيها الأحبة تشغل الأمة وتشغل عقولها وقلوبها وأفكارها وعواطفها بأشياء لا رصيد لها إطلاقا. كذلك أيها الأحبة من آثارها السلبية عدم التخطيط للمشاريع المستقبلية طويلة الأمد. ميزة التقنية أيها الأحبة إيش؟ أنها وقتية، دقائق معدودات فقط، تسمع وترسل، ما وراءها مشروع مستقبلي أيها الأحبة. ونحن أيها الأحبة لو نظرت جلنا، وأقولها كواقع أيها الأحبة وسيأتي الكلام عليها، جل شبابنا مع جوالين أو ثلاثة، وتجد شواحن وتوصيله لا يستطيع أن يلحق. ثم تسأل ما الذي سيؤثر في الأمة صاحب هذه الجوالات الثلاثة؟ وما الذي أنتج لنا من الإنتاج العلمي أو الإنتاج الثقافي أو الإنتاج أيا كان؟ ولا شيء، مجرد نسميه شيئا وقتيا يسيرا. كذلك أيها الأحبة من آثارها السلبية أشغلت الناس عن مسائل الواجبات. والله في بعض الأحيان يأتي الإنسان يفتح في آخر الليل ثم يجد ابنه الساعة 2:30 متصل، وزوجته 3:30 متصل، وأخته كذلك متصل. على أي شيء متصل هؤلاء؟ قاموا يصلون قيام الليل على إنتاج يمكن أن ينفع الأمة؟ هذه أنا أعتبرها أيها الأحبة خطير جدا. وإذا بك تفتش عنهم في صلاة الفجر ما تجد من يسهر طيلة ليله وقبل الفجر بنصف ساعة سيضطجع، لا يستطيع إطلاقا أن يقوم لصلاته. أشغلتنا عن العبادات، بل أشغلتنا عن نوافل العبادات التي أمرنا أن نتنافس فيها. وصار الإنسان فرط في واجب وكذلك فرط في نفل ينتفع به. كذلك يحب من آثارها، وربما تشاهدون أيها الإخوة واقعا، التقنية الحديثة أدت إلى عدم تركيز العقول والأفهام. صاحب التقنية أيها الأحبة أنا أسميه في بعض الأحيان كالثعلب، يلتفت يبحث، يعني كأنه جوالات عنده، عينه تلتفت يمنه ويسرى، ما يدري ما الذي يقرأ وما الذي يكتب، ما الذي سينظر إليه، ما الذي كذا. عقول غير مركزة لشيء ينتفع به. وهذا ترى سلبيتها ستكون مستقبلية، عليكم السلام، ستكون مستقبلية تأثيرها ظاهرا على الأمة أيها الإخوة. من آثارها أيها الأحبة نسميه تأثير السلبي الانفصال وعدم، أسميه الترابط الحقيقي بين أفراد المجتمع. ارتباطاتنا هي رسائل فقط، وليست ارتباطاتنا نتاجا علميا. قلت لكم أيها الأحبة أصبحنا نعيش في البيوت بما يسمى بالحوار الصامت. حوار الصامت، كلنا في البيت على الغداء كل واحد جهازه جنبه، ما نتحدث، نجلس في المناسبات، وتشاهدون في الزواجات أيها الأحبة هي مسألة أنس ومصافحة وحديث، ما أحد إطلاقا تمر أمام صاحبك تسلم عليه لا يدري عنك شيئا أبدا، هو أنت مررت ولا ما مررت أيها الأحبة. هذا الشيء عليه يا الإخوة على أن هذا أدى إلى انفصال الترابط، الترابط العاطفي، الترابط الأسري، الترابط التراحمي، ترابط الأرحام، ترابط القلوب. ضعف عندنا أيها الأحبة ضعف كبير جدا. ومن آثار هذه التقنية السلبية أيها الإخوة ما أسميه نشر ثقافة الهزل في الأمة. اليوم كثير من الناس يبحث عن الأشياء التي فيها نكت والمقاطع التي تضيع الأوقات، بل إن بعضا من الناس، سيأتي الحديث عنها أيها الأحبة، صار الإنسان لا يعبأ بأي شيء يطالع، وصار الإنسان يجلس ليفتح. وأقول لكم معنى لطيف أيها الإخوة، ما يوجد الآن من الرسائل التي في اليوتيوب، وهذا خطير جدا. شركة هذه التي قامت بها شركة يهودية تستطيع أن تفرز الطيب عن الخبيث وتجعل الصالح في جهة، رفضوا كلية. والسبب أبحث عن موقع قراءة لإمام الحرم، محاضرة مبكية، تأثير معين، وإذا بأجد تحتها صورة مسلسلة إلى غيره، ويصبح الإنسان يدخل في ظلمات نعوذ بالله، ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. ما كان الإنسان يتعرف على مثل هذه أبدا.
ولذلك نقول نسمي ثقافة الهزل وضياع الأوقات بما لا ينفع. والله تعجب عندما تجد بعض من الناس يقول لي أحد الأحبة: علاقتي بالجوال علاقة أشد من روحي وجسدي. طيب ماذا يحدث لك؟ يحكي، يقول حكاية عن نفسي، يقول: والله إني أنام وأستيقظ في نصف الليل نعسانا أو أريد أن أذهب إلى حاجة، ومع ذلك أفتح الجوال قبل أن أنام ويأخذ مني ساعة ثم أنام بعدها. بل يقول لي بعض الأحبة: والله لا أستغني عنه، أدخل به معي في دورة المياه، لا بد أن أتصفح ثم بعد ذلك أخرج. أنا أسأل: أي هيام مع هذا الجهاز، وأي إنتاج سيكون لنا أيها الأحبة؟ كذلك أيها الأحبة من خطره نشر نسميه المقاطع المحرمة والفاضحة، وألهبت قلوب الشباب إلهاب كبير جدا. واسألوا أيها الأحبة من يدخلون في قضايا الابتزاز، واسألوا كذلك من يدخلون في قضايا التحرش، واسألوا كذلك من يتحدثون عن الواقع الذي كان موجودا. بالأمس ما كنا إطلاقا، آباؤنا عاشوا حياتهم ما رأوا صورة ولا ما شيء، في عافية. جيلنا الجديد مفتوح كل شيء أمامه. يحدثني أحد الدعاة الصالحين يقول: أعطيت أولادي أجهزة من هذه الأجهزة الذكية، وربطتهم أنهم لا يفتحونها إلا في الصالة فقط، ما يمكن أن يفتحوا في غيره. يقول: جلست أنا وإياهم في الصالة، وإذا بأجد طالبا في الابتدائي انحاز قليلا وجلس، تعجبت من جلوسه منهمكا، ناديته بصوت خافت، ثم ناديته بأعلى صوت قليلا، لم يرد. علمت بأنه مذهول. جئت من وراء الكنب وإذا هو على صور قد حرمت في الشرائع السماوية كلها. ما الذي يعطينا أيها الأحبة؟ يعطينا أن هذا المعنى خطير جدا، وأن له أثر كبير جدا في الأمة. كذلك أيها الأحبة من آثارها السلبي أيها الأحبة، واعتبره خطير على الأمة، ما هو؟ غياب الموجه والمربي الحقيقي. قلت لكم أيها الأحبة في بداية المحاضرة لما قلت: نشأ من شبابنا من يعادينا، ونشأ من فلذات أكبادنا من لا يريدنا ولا يريد مجتمعنا ولا يريد ما نحن فيه. والسبب أن هذه الأجهزة غيبت المربي والموجه الحقيقي. بالأمس كان الأب له شيء من التوجيه. أنا أسألكم أيها الأحبة، متى تجلسون مع أولادكم وفلذات أكبادكم؟ كم ساعة تجلسون معهم؟ نحن نعلم أن فلذات الأكباد معهم أجهزة يجلسون معها ساعات طوال، وتسأل الأب: ما الذي ينظر إليه ولدك؟ ما الذي يشاهده؟ لا ندري شيئا. معه جهاز الله أعلم ما معه فيه. ولذلك غيرت العقول، رضينا أم أبينا. كنا اطمأننا بالأمس نقول: أبناؤنا فلذاتنا ربيناهم وعملنا، وإذا بنا نجد أن أبناءنا هم الذين يفسدون عندنا. وكأني أتذكر قول الله عز وجل: يخربون بيوتهم بأيديهم. أليس هذه بلاء ومصيبة أيها الأحبة؟ والله مصيبة ومصيبة ومصيبة. عندما ينشر بعض من المقاطع أيها الأحبة، بعض الناس ينشر ويغرسل عقول الشباب فيقول: لا بد أن يكون لك ولاء وبراء حتى من والديك، حتى من أهلك، حتى من علمائك، حتى من مجتمعك. ما الذي سيستفاد من هذا العضو أيها الإخوة؟ ماذا سيكون له من الدور في واقع الأمة والإنتاج؟ إلا الفساد والإفساد وإضاعة الأمة. وبناء عليه يا الأحبة، إذا غاب المربي الحقيقي من الأب، من المجتمع، من الأسرة، من ما نقول أيها الأحبة من العادات والأعراف والانتماء إلى غيره، إذا ضاع هذا المعنى، ما الذي سيكون لنا أيها الإخوة؟ من آثارها السلبي أيها الأحبة تغيير ثقافة الأمة الموروثة. نحن أمة مسلمة أيها الإخوة، ورثنا من عهد النبي صلى الله عليه وسلم، ورثنا وورثنا الأمة. ديننا يسمى الإسلام وهو السلام على كل أحد. ورثنا أننا ننشر الأمن في الأمة، نشره النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع،
وهو ينادي بأعلى صوته: من دخل المسجد فهو آمن، من دخل دار أبي سفيان فهو آمن، من دخل داره فهو آمن. معان عظيمة جاء بها الإسلام، هكذا يجب أن نكون. أما أن يصبح المسلم هو الذي يخشى منه، هو الذي ربما يقال أنه هو الذي يفتك في الأمة ويغير فيها، نقول لا، ولا يمكن أبدا. ولذلك صارت الثقافة عند الناس أيها الأحبة بلا ضابط عندهم، وهذا يدل على أن هذا له خطر كبير على الأمة. كذلك أيها الأحبة من آثارها السلبية أسقطت هيبة المربين، أسميها المربون الحقيقيون، فصار لهذا أثر كبير جدا. عندنا المربون أيها الأحبة علماء كبار يجب أن نأرز إليهم، علماء جاء ديننا يخبرنا أنهم ورثة الأنبياء رضينا أم أبينا، هذا هو منهجنا. بين أيدينا علماء والله لا يوجد على وجه الأرض، نحمد الله مثلهم في قضية صلاحهم وتقواهم وغيره، وفي الأرض خير كثير، ما نقول ليس عند الناس شيء، لكن نحن بين أيدينا علماء نجد أثرهم في الأمة سلوكا واضحا. وهذا الغرس الذي نجد أننا نعيش فيه كان غرسا من قبل على منهج أئمتنا الأوائل كابن باز وابن عثيمين وغيرهم من علمائنا الكبار، رحم الله الأموات وأمد في عمر الأحياء. واجب علينا أن نتمسك بهؤلاء، نسميه الموثوق بهم. هذه التقنية أسقطت هيبة ومكانة العلماء، وكذلك مكانة الآباء، وجاءت لنا بما يسمى وينادى به أيها الأحبة بمصطلح الحرية. أنا حر. أنتم تشاهدون أيها الأحبة هذه المنادات صارت عبر هذه التقنية. الابن حر، يضع أساور في يديه، قلادة في رقبته، يلبس ما يسمى الشورت، يضع قصات على أي قصات. كأن هذا يذكرني أيها الأحبة قبل 4 أيام دخلت سوبر ماركت ولقيت أحد الشباب، والله قلبي لم يستطع أن يتركه، عليه من اللباس ما يقشعر الجلد من النظر إليه، وقصة شعر، حلقة هنا وهنا وشعر من فوق. تبسمت في وجهه، ضحكت إليه وسلمت، قلت له: أسألك سؤال؟ قال: نعم. قلت: هذه القصة أخذتها من أبيك؟ تبسم ساخرا. قلت: وإلا من أهلك وأقاربك؟ ما لم يستطع الإجابة. قلت: هل هذه سنة النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة؟ سكت. قال: لا. قلت: علمت في المدارس هذا الأمر؟ قال: لا. قلت: من أين جاء؟ فقال لي كلمة لطيفة، قال: هذه ثقافة العصر. إيش معناها أيها الأحبة؟ بمعنى أنه تأثر وطبق مع العصر، هو الذي طلب منه هذا الشيء، بمعنى أخذ من غيره فتأثر. وبناء عليه أيها الأحبة هذا كان له أثر كبير جدا، فصار الناس نحوا دور الأب، نحوا دور الموجه، نحوا دور من يكون له نفع للأمة. هذا نعتبره أيها الأخوة خطر. من آثارها أيها الأخوة إعطاء الحرية الكاملة للشخص. اليوم شبابنا أيها الأحبة سيارات ترتج بالموسيقى، صح؟ ورقص غربي وجلسات وألبسة وأشكال ما تستطيع إطلاقا، وتسأل: من أين جئت به؟ قال: لا تقل، هذا هو وقتنا. ما كنا نظن أن يوجد مثل هذه. إذا وجدت مثل هذه الصور إذا معناه إلغاء قيمة المجتمع، وأن أعرافه لا نقبلها، إلغاء قيمة المربي، والمربي ما يدعوه إلى هذه الشيء، إلغاء قيمة الأب وتوجيهه إلى غير ذلك، إلغاء قيمة العلم، والعلماء الذين يوجهون في الأمة ليس لهم دور. أنا حر. أذكر موقف ولا أنسى أيها الإخوة، كان عندي دورة في خميس مشيط أيها الأحبة قبل يمكن 10 سنوات. خرجنا من الدورة الساعة 7، وتعلمون أيها الأحبة طريق الخميس يمتلئ بالسيارات. وقفنا عند سيارة لأحد الشباب، الصوت يرتج بالموسيقى. قلت لصاحبي نقرب عنده قريب نوازي، سلمت عليه ما رد. قلت له: قربني قليلا. فلما قربني قلت: السلام عليكم. قال: تبغى شيء؟ قلت: لا، أنا قلت: السلام عليكم الله يصلحك. قال: وعليكم السلام. قلت: الله يصلح قلبك،
لو أصبحت بذكر الله خير لك من هذا. قال أنا مبسوط. قلت الله يجعلك تنبسط حياتك كلها. ثم قلت له ايش رايك انا بعطيك محاضره وشريط قران تستفيد. قال لا والله شرطتك ما ابغاها. قلت له عطني شريط واعطيك شريط واحد بواحد. قال والله ما ابغى شيء. قلت خلاص جزاك الله خير، انا اسف ازعجتك. الذي معي كاد ينزل ويفتك بي، يقول لي كيف يرد هذا الرد؟ قلت لا والله هذا الموقف لن ينساه ابدا في حياته. صح؟ سيذهب إلى زملائه ويقول جلست وجاءني فلان وفلان، هم الذين سيدعونه مو أنا اللي أدعوه، هم الذين سيعنفون علي، أنا ما عنفت عليه، وسيبقى موقفا خالدا. أنا أتساءل لماذا أصبح عند الناس أنا حر؟ سيارات يركب فيها سماعات تمر في البيوت تسمع ارتجاج في الأرض صوت، صح وإلا لا؟ وتعجب إنها ما يسمى بمصطلح الحرية، أنا حر. ولذلك أيها الأحبة أصبحنا نشاهد من فلذات الأكباد حر في كل شيء. تشاهدون كل ما بين فترة وفترة يخرج لنا لحى أشكال عجيبة، خط هنا وخط هنا وخط هنا وخط هنا. اليوم صار لحية طويلة حقت القبطان السفينة، ولا هي دين، مجرد أن نشاهد فيلم وطبق ما هو فيه. هذا يعطينا أيها الأحبة أن مصطلح الحرية المفتوح للناس من أين جاءنا؟ من هؤلاء، من هذه التقنية. بالأمس كان الإنسان إذا رأى والده، إذا رأى أحد فيه حياة وحشمة لم تكن موجودة. اليوم أيها الأحبة يدخل فلذات الأكباد إلى المسجد بالشورتات، إذا جلس للتشهد طلع طرف فخذه ويصلي ما في مشكلة، ولا واحد يقول لي شيء. صح؟ لكني أنا لو دخلت وأنا طالب علم ثوبي إلى نصف الساق نظر الجميع يا أخي إيش هذا المتطرف المتزمت، نصف الساق إيش هالشكل؟ وهذا الذي إلى الشورت ما في مشكلة عنده. أنا الذي أخطأت وهو الذي لم يخطئ. هذا دليل على أن الناس، هذه التقنية أثرت على الناس تأثير كبير. كذلك أيها الأحبة من آثارها السلبي تعلق القلوب بهذه الأجهزة، تعلق كبير جدا. والله رأيت الإمام يخطب الجمعة وبعض الشباب يتفرج ويتصفح مقاطع ويتفرج على مسلسلات، هو في المسجد ما في مشكلة عنده. ويمكن شاهدتم أيها الأحبة لما وصلت هذه الأجهزة بتغريداتها أيها الأحبة، وجد شباب جلسوا على جدار المسجد والمصحف في أيديهم والجوالات يقلبون، ما هو داري، وأبوه يمكن قايل له امسك مصحف وجالس يكتب ويغرد، ما هو داري عن المصحف. هذا التعلق العجيب بهذا الجهاز أثر على الناس تأثير كبير جدا. من آثارها السلبي كذلك أسميها أيها الإخوة ظهور الترف الزائد. الشباب كل ما بين 4 شهور 5 شهور طلع آخر موديل في الأجهزة، الشاب مع 3 جوالات 4، وشباب نجد عجب راتبه ما يستحق، ما أدري، جوالات غالية. كنا بالأمس أيها الأحبة الواحد لما طلع لنا جوال عادي ماسكه ومحافظ عليه محافظ شديد، آخرتها 300 ريال 400 ريال، الآن أجهزة بالآلاف، وفي جيبه طاح انكسر ما في مشكلة ولا كأن الشيء. ترف. والله لو طلب من أحدنا أن يدفع جزء من هذا المبلغ للجوال لمسجد أو لوقف خيري ما دفع، لكن يشتري لولده جهاز آخر موديل والثاني والثالث ما في مشكلة إطلاقا. كذلك يا الأحبة وهذا خطير خطير جدا، من آثارها السلبي التسابق المحموم على قضية التصوير. أيها الأحبة اليوم أيها الأحبة يقع الحادث، الناس ينزلون ليس لإسعاف الحادث، يصور ويصور بعدين يفكر في قضيته، موجود ولا ما هو موجود أيها الأحبة؟ ويشاهده أيها الأحبة المسعفون ورجال الأمن يتضايقون من هؤلاء المتجمهرون، ويصبح الإنسان يريد أن ينزل أول من نقل الحدث وأوصله للناس. هذه مصيبة أيها الأحبة لنا. كذلك أيها الأحبة من خطورتها سلبياتها تصوير سلبيات المجتمع. أيها الأحبة مجتمعنا ليس كالمجتمعات الأخرى. نعلم أيها الأحبة أن مجتمعنا يقع فيه سلبية وإيجابية، لكن ينبغي لنا ما وجد من السلبية لا نخرجه للناس نفضح به الأمة. بعض من الناس يصور مناظر تقنية أيها الأحبة لا تحيط بمجتمعك وليس بقريتك، وإنما ينقلها العالم كله يصل إليه. هذه التقنية ليست محصورة في إطار معين، وإنما للبشرية أجمع يشاهدون،
ومصيبة عندما تنقل بعض الأشياء أمام الناس. أيها أنا أرى في بعض الأحيان بعض الناس تجد أنه عينه أنا أسميه كالذباب، لا يشاهد إلا السلبيات وصور وانشر. وأي نشر؟ وماذا يستفاد منه؟ ما الذي يؤثر في الأمة عندما أنشر سلبيات واقعية؟ أنا قد أصور وأوثق وأرسل، ما في مشكلة للمسؤول المباشر، جيد، وثق له أعطه، ما في مشكلة. لكنك تنشر عبر الوسائل كلها على ما قيل ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة. ما الذي نستفيد منها أيها الإخوة؟ سنصبح نحن ننقد أنفسنا ونهلكها ونحن نشعر، بدلا من أن أثني على واقعي ومجتمعي الذي فيه. كذلك أيها الأحبة من آثارها ما أسميه سقوط بعض الشباب والفتيات في أوحال الرذيلة. والله قلبي يعتصر عندما تسمع، نحن كثيرا ما نسمع واستشارات لبعض من الشباب في مشاكل وقعوا فيها. تعرفت على فتاة وخرجت معها وخرجت معي، ما كنا نظن أن أحد يقول زنيت في نهار رمضان، وقع مني، ما كنا نظن هذا أيها الإخوة. تسأل إيش السبب؟ يقول لك الجوال. والله قبل يومين أو ثلاثة أحد الأحبة اتصل بمصيبة وقعت له، أسأل الله أن يكشف ما به. يقول فتحت جوال زوجتي ولي أنا معها فقط، لا والله معه 3 أولاد منها. يقول وجدتها لها علاقات، ماذا أفعل؟ وأرسلت صورها لهذا العلاقة. مصيبة ولا ما هي مصيبة أيها الأخوة؟ كنا بالأمس في عافية كبيرة جدا. ولذلك أيها الأحبة لا نقول اتركوا هذه الأجهزة، وإنما نقول رشدوها واستفيدوا منها. والصور على مثل هذه القضايا واضحة أيها الإخوة. منها أيها الأحبة كذلك أسميه نشر ثقافة التصوير. الأول التصوير للسلبيات، أنا أريد الآن ثقافة التصوير. أنا أسألكم أيها الأحبة، كل أم صلحت لنا خلي على يعني أكلات جنوبية مشغوثة ولا عريكة ولا جابت لنا يعني شيء، صورت وغردت بها البنات عمها وخالاتها وغيره، ثم شرت لها ثوب صورت وأرسلت. ماذا تستفيد الأمة أيها الأخوة من هذه؟ صار يصور كل شيء أيها الأحبة، الصالة والبيت وأكرمكم الله ودورة المياه، كل شيء يصور الآن. هذه مصيبة أيها الأخوة. فضحت أسر. يعني أحد الأحبة يقول لقيت صورتي، يقول أنا في بيتي الخاص، علي سروال طويل وفنيلة، أمشي لا طالع من دورة المياه بدخل غرفة النوم، ولدي الصغير لقت صورة وأرسلها للجروب. أسألكم، صحيح ما فعل محرم، لكنها صارت تخرج خصوصيات، صح وإلا لا؟ وتفضح أسرا وبيوت. ما كنا نظن أن زواجات فضحت في الانترنت وكذلك مناسبات وغيره، كانت في الناس في عافية، واليوم صار لهم مثل هذا. كذلك أيها الأحبة من آثارها السلبي أسميه إلهاء العقول عن الإبداع والإنتاج. صار الإنسان متابع لكل ما يحدث وغيره، بدلا من أن أبدع صرت آخذ وأصبح تبع. كذلك أيها الأحبة من آثارها السلبية عدم تنمية الثقافة التدريجية للأمة. نحن أيها الأحبة نبدأ بالابتدائي، متوسط، الثانوي، الجامعة، ترقى بعلوم، ما يمكن تصل إلى العلم في أول يوم. هذه التقنية مستواها واحد، تغريدة خرجت أرسلناها إلى ملايين، ثم الذين بعدهم ثم الذين بعدهم، ثم ماذا يكون؟ لم يسهم. كذلك أيها الأحبة من آثارها السلبي سهولة إلصاق التهم والفساد على الناس. اليوم أيها الأحبة اسألوا رجال الأمن، شخصيات لها مكانة تفرمت لها صور وتخرج لها أشياء وكلها كذب، صح وإلا لا؟ في بعض الأحيان تخرج لها صور في مواقف ما كان ينبغي، في مجالس ما كان ينبغي، في صورة لشيء ومصيبة. هذه كلها من آثار أسميها هذه التقنية. كذلك أيها الأحبة منها ما أسميه السقوط في الرذائل والمنكرات وسهولة المعاصي فيها. منها أيها الأحبة أسميه إلغاء دور الحضارة الإسلامية. اليوم أيها الأحبة نحن في حاجة إلى إحياء حضارتنا. أمتنا سطرت حياتها خلال قرون، ما أصبحنا نأخذ من الآخرين، بدلا من أن أحيي ما أنا عليه لأرفع الأمة بالقيم والآداب والأخلاق وهدي النبي صلى الله عليه وسلم. من آثارها السلبية مسخ الفطر. أعطيكم مسخان أيها الأحبة في الفطر. اليوم ذهبت عند بعض من الناس
ما أسميه الحياء. صار الإنسان ليس عنده حياء إطلاقا. كيف ليس عنده حياء؟ مستعد أن يصور نفسه بشورت بكلسيون، يعني ما في مشكلة. شباب موجودة ولا ما هو موجودة يا الأحبة؟ والله رأينا صور يقشعر لها الجلد. كيف يحدث هذا؟ ما كنا نتوقع. ولا يهمه شيء، ولا يرى أنه هذا مسخ للفطر. وصار الإنسان يصور المقاطع وغيرها. وهنا الخطير أيها الأحبة، لما نسخ الحياء في الأمة صار الإنسان يصور نفسه في مناظر فاضحة، وهو اللي يجعلنا أيها الإخوة الأخرى ضعف الغيرة عند الناس. والله اتصل علي أحد الأحبة يبكي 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 ويسألني، يقول: هل يجوز لي أن أذهب لساحر؟ أعوذ بالله. قال: سقطت جوالي مني وفيه صور لي أنا وزوجتي في مواقع ما كان ينبغي. أنا ضائقة علي الدنيا بما رحبت، ماذا أعمل؟ أليس كان في عافية؟ أليس كان في نجاة؟ ما الذي دعاه لمثل هذا؟ هذه آثار التقنية. مع كثرة الإمساس أيها الإخوة يقل إحساس الإنسان ولا يبالي بمثل هذه، فيصبح ضعف الغيرة ثم كذلك ضعف أو مسخ صفة الحياء. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. ونسأل الله ألا ينزع من قلوبنا الحياء، ولا كذلك من أهلينا ولا أبنائنا ولا بناتنا أن تذهب عنهم هذه. ولذلك أيها الأحبة صار بعض الناس يأخذ زوجته وأهله برا ويصور تصويرات على راحته. قد يكون هنا عنده حياة، لكن إذا خرج ما عاد عنده حياة منضبط. ثم بعضهم أصبح الإنسان مع كثرة رؤية المقاطع الفاضحة التي لا تليق صار عنده ضعف غير عنده، مع الإمساس يؤثر عليه، وهذا له خطورته. قد يقول بعض الناس: أنا أعملها خفية لكنها تغير في القلب، رضينا أم أبينا، وهذا بالاتفاق. ولهذا يجب على الناس أن يعلموا أن لهذه أثر كبير جدا في التأثير على الأمة. منها أيها الأحبة أنا أسميه غرس حياة الأنانية في النفس. أنا أعيش لذاتي. ولذلك أيها الأحبة تجدون الآن حياة الأنانية تعطينا أيها الأحبة معاني أن الإنسان يعيش لذاته لا يعيش لغيره، فيصبح كل واحد ثقافته، حريته، شخصيته إلى غيره. من آثارها سهولة وصول الذنوب للناس وتأثيرها عليهم، استمرار الناس عدم إحساسهم بسبب المعاصي. كذلك أيها الأحبة نشر الشهوات، نشر الشبهات، هذا له أثر كبير جدا في الأمة. ولهذا أيها الأحبة ركزت في أولها على قضية مسألة مسخ العقول وغيرت. ربما أعيدها سريعا، هذا المسخ الذي عشناه أيها الإخوة وما غيرت. نحن كنا نعيش في مجتمع عقولنا متقاربة، اليوم جاءنا العقول المختلفة. بعض من الناس عنده استعداد أن يظهر الفساد في الأرض، عنده استعداد كما قلت شاهدنا أن يفجر في مسجد، أن يظهر إراقة الدماء، أن يفرح بقتل المسلمين، أن يتحول فلذات الأكباد دون أن يستفاد، أن تتحول المجتمع والمساجد وأهل الإسلام إلى أعداء له وغيره. نعوذ بالله من انتكاس الفطر. ولهذا نجد بعض هؤلاء فرحوا بما يشاهدون من ثقافة الحقد والقتل والتدمير والتفجير وإراقة الدماء، بل يتلذذ بقضية تكفير أهل الإسلام وتكفير المصلين. هذا كله بسبب هذه التقنية. صار الابن يجلس دون ضابط يميز. ولهذا وصية للأحبة عندما نجد مثل هذه الأمور أن نحرص أشد الحرص على ما يكون سببا لصلاح نشئنا وأبنائنا. أعطيكم أيها الأحبة سريع جدا رؤوس أقلام لما واجبنا تجاه التقنية. أولا أن نغرس في نفوس أبنائنا معرفة الحق من الباطل. نحن رميناهم دون أن يميزوا فأصبح يخوض بذاته. الأمر الثاني أن نشعر بشيء من مسؤوليتنا أيها الأحبة. أنا أب، كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعية. الأمر الثالث لا مانع من المراقبة لهذه الأجهزة، لكنها بلطف دون تخون، حتى يعرف أن له رقيب ويعرف أن وراءه شيء. كذلك لا بد أن نحيي دور المدرسة، دور الأب، دور المسجد، دور الجامع، دور المخيم، دور المحاضرات، حتى يكون لها تأثير في الأمة أيها الإخوة. وما يوجد من التوجيه للأمة يجب أن ينشر في العالم كله وفي شبابنا وفلذات أكبادنا. نأتي بهم لمثل هذه الملتقيات ونشجعهم حتى يحضروا. أنا أقول وأنا أتأمل قول الله تعالى: وكان في المدينة 9 رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون، يعني يفسدون كل شيء، وهم 9 أيها الإخوة.
كيف إذا كان نسميه مجموعات وأحزاب وتفرقات وغيره؟ لا شك أن لهم أثر كبير جدا. إذن أيها الأحبة، لابد أن تكون مسؤوليتنا جميعا، مسؤولية على العلماء، مسؤولية على وزارة الشؤون الإسلامية، مسؤولية على الهيئات، مسؤولية على الجهات الأمنية، مسؤولية الحاكم الإداري، كلنا مسؤولين، لأننا نعيش في مجتمع واحد. هذا المجتمع ليس فئة دون فئة، بل لنا جميعا أيها الأحبة. لابد أن نشعر بأننا نعيش الجماعة ليحصل لنا الخير في الدنيا والآخرة. هذه أسميها أيها الإخوة خواطر حول هذا الموضوع، وإن كان الحديث ذو شجون حول هذا الموضوع نحتاج أن نتواصل به. والأحبة أشاروا أن الوقت قد انتهى. أسأل الله عز وجل أن يؤمننا وإياكم في أوطاننا. اللهم من أرادنا أو أراد بلادنا أو أراد بلاد الإسلام بسوء، اللهم فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا الأمن والأمان والإيمان. اللهم ثبتنا على صراطك إلى أن نلقاك. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وبطن. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين من كل سوء. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين من كل سوء. اللهم لا تحقق لمن أراد بلادنا بسوء شيئا. اللهم افضحه واجعله عبرة للمعتبرين. اللهم إنا ندرأ بك في نحورهم ونعوذ بك ربنا من شرورهم. اللهم وفقنا لكل خير. اللهم ارزقنا الصحة والعافية والأمن والإيمان. اللهم إنا نسألك أن تغفر لنا ولوالدينا وأهلينا وأزواجنا وذرارينا ومن له حق علينا. اللهم احفظ شبابنا وفتياتنا من كل سوء. اللهم احفظ شبابنا وفتياتنا من كل سوء. اللهم اجعلهم صالحين مصلحين نافعين لأمتهم هادين مهتدين بسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. شكر الله لكم هذا الحضور، وشكر الله لوزارة الشؤون الإسلامية ولقائمين على هذا المخيم، وجعلني وإياكم وإياهم ممن يتعاون على البر والتقوى ويتواصى عليه. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا خيمة أبها يا سحاب المدايم، يا حيها مالك على ضمي البيت، يا خيمة أبها يا عروس القصايد، جينا وكل عام نجيب المواعيد. يا خيمة أبها يا سحاب المدايم، يا حيها مالك على ضمي البيت.